السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم فيديو جديد. اليوم جيت نشارك معكم فطائر او من خرخر. تيجو خفاف، تيجو بحال الشفنج، فعلا تيجو بحال الشفنج، تيجو خفاف، تيذوبوا في الفم وتيجي بنين وتيجي خفيف. الا تتاكلوا فيه بحال تتاكلوا في الشفنج، تيجي خفيف بلا دقيق ابيض، بلا حليب، بلا بيض، وساهل دغيا نوجدو، كاع ما تيشد الوقت. خليكم مع الطريقة والمقادير. الى عجبكم الفيديو ما تنسونيش من اللايكات ديالكم والتعليقات ديالكم فقط للتشجيع. عندي هنا جوج زليفات ديال الفينو، انا تنعبر بالزلافه، غادي ندير جوج زلاف ديال الفينو، نزيد الزلافه الثانية، نزيدو عليهم معلقه كبيرة خميره فورية ومعلقة كبيرة ديال العسل. اللي ما طفرات العسل ديروا سنيده بحال بحال. انا عندي هنا معلقه كبيرة ديال العسل، عندي هنا قبصه الملح. صافي دابا غادي نزيدو الماء. غادي نزيد انا 3 زلايف ديال الماء، الماء عادي من السنبول ماشي دافي، عادي حيت باقي سخون الحال. دابا خويت جوج، غنخلطهم مع نزيدو الثالثة. دابا غادي نزيد الثالثة. صافي نخلطو مزيان باش نطحنو. دابا غادي نخوي في الكاس باش نطحنو. ضروري نطحنو مزيان. الشكل ديالو اللي طحنتو، وضروري نطحنوه مزيان. صافي غادي نزيد عليه واحد خمار ديال الحلوة ديال 8 غرام. صافي نخلطو هذيك الخماره مزيان، اما نغطوه في السلوفان ونخليوه حتى يخمر. صافي دابا انا نخليه حتى يخمر. صافي هاد الشكل ديالو اللي خمر. صافي دابا غادي نبدا نطيب فيه. عندي هنا المقله سخونة، ندهنها بشوية الزيت، غندهنوها بالزيت وتنديروا الخليط باش نطيبوه. صافي تبان لينا تحمرت من الجنب ونقلبوها. صافي نستعمل هاد الطريقة تنطيبهم كاملين هاد الشكل. صافي غتبان لينا من الجناب. صافي ونقلبوها عاوتاني، وساهل دغيا نطيبو، زعما ما تيشدش الوقت، وضروري مرة مرة نبقى ندهنو المقله بالزيت ونقصوا ليه العافية باش يطيب على خاطرو. صافي ها هو اللي ساليتو كامل هالشكل ديالو، وزعما ما تيشد الوقت دغيا تنوجدوه. وتيجي خفيف، الا تتاكلوا فيه بحال تتاكلوا في الشفنج، فعلا تيجي لذيذ ما تشبعوش منه. نقطع معكم وحده باش تشوفوها. الشكل ديالو من الداخل تيجي خفيف، تيجي مهوي من الداخل، فعلا تيجي لذيذ ما تشبعوش منه. الشكل ديالو من الداخل. ايوا نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم. الى عجبكم ما تنسونيش من اللايكات ديالكم والتعليقات ديالكم فقط للتشجيع. يلا مع السلامة، خليتكم على خير.